هلو بنات، شلونكم حبيباتي؟ شخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وعافية، ومشتاقة لكم كلش كلش هواية. طبعا اشكر كل وحدة دعت لي، الله ينطيك الصحة والعافية لك يتيم يا رب، ويحفظك ان شاء الله ويحفظكم العوائلكم. مشكورة منكم كل وحدة دعت لي، وكل وحدة نزلت تعليق سلبي فاني ما محلتها ولا ما موهبتها لا بهاي الدنيا ولا في ذيك الدنيا. الصراحة احنا ناس تعبنا من الحكي، من الانتقاد، من كل شيء. ما مجبورين نظل طول حياتنا نسامح، ولا رب العالمين جبرنا انه نسامح، طلب منا نسامح بس ما جبرنا انه نسامح اي واحد كان. فاللي يريد ينزل تعليق فهو يعرف ايش كتب زين، اذا زين واذا مو زين. طبعا انا نزلت الفيديو، انا كنت مريضة اصلا وصار لي كم يوم وعندي فيديوهات، بس ما قدرت اضيف لهم صوت، لان انا اصلا كان عندي مشكلة بحنجرتي، ما اقدر احكي. فكان عندي قبل لا اتمرض، سويت فيديو وانا حكيت بيه، ضفت صوت مباشر بيه. فتعرفون انا ليش دائما اقطع الصوت؟ دائما الواحد من يحكي ما يحس بروحه، يظل يحكي هواية، احتمال يضيف حكي هواية، فالكلام كان يمكن هواية على مود الفرشة. طبعا حصلت انتقاد كلش كبير من بنات، هواية، مو هواية هواية، الصراحة التعليقات الإيجابية كانت أكثر من السلبية. هسه الناس تقول لي عوفي السلبية وما أدري شنو، وهي السالفة مو سالفة العوفي، عوفو غلط نقول عوفو، خلي يولون عوفيهم ما أدري شنو، هذا الشيء غلط. احنا بدنا نعطيهم مجال يتمادون، احنا بدنا نعطيهم مجال، أريد كلمة أقولها بس أستحي والله العظيم. هذول احنا لازم نحاربهم، هذول مرضى نفسيين دا يتكاثرون، مو مال تعوفوهم. بالنسبة لي أنا بمزاجي أجاوب أو ما أجاوب، زين لو لا، أنا ما مجبورة ما أجاوب أحد. أنا أشخاص ما أعرف ليش ما عجبك الفيديو سديه وروحي الله وياك، ماكو داعي تحكين هواية. وأنا أصلا الفيديو أنا تقولي ايش قد حاكيه بي، والله العظيم تمنيت أني أرجع أحكي، وصلت لمرحلة من المرض أحكي ويا جهالي بالإشارات، زين لو لا. أكو ناس عينهم حتى على طاقتكم بالكلام، شلون جايبين طاقة هيك وتحجون هالقد. زين هو كل الفيديو كان يمكن 10 دقايق أو أقل كان. زين أني أكو قنوات كوما فيديوهات ينزلن بالنص ساعة، أنا فيديوهاتي كلها قصيرة، إيش دعواك خلي تحملتي 10 دقائق، ما تحملتي سدي الفيديو وطلعي. ترى ماكو، احنا ما مجبورين ننطي تعليق سلبي، ما عجبك روحي سدي وروحي. التهجم اللي صار مو طبيعي، وحدة تقول لي انتي ما شايفة، عفت الشوفة إلك وعفت الخير والعز والجاه إلك، احنا ناس ما شايفين، همنا حتى لو ما نشوف نحمد الله ونشكره، المهم ما نتهجم على العالم ولا نخلي عيننا على العالم، المهم. فحسبي الله ونعم الوكيل على كل وحدة تنزل تعليق سلبي وأنا لا أعرفه ولا تعرفني، زين لو لا، وما مسامحة أي وحدة تجي تبسمها هنا وتروح. بيكم أمراض نفسية، روحوا أكو دكاترة وعالجوا نفسكم، لا تمرضون العالم وياكم، زين لو لا. فالمهم هنا حبيت أشارك وياكم هذا الفيديو على السريع، وعرفت الفيديو طبعا ما صورت لليوتيوب فاحتمال راح تقلبون الشاشة، يلا تشوفون الفيديو واضح. فسويت الكاستر وسويت الجلي، طبعا البارحة أنا سويته، شوية بعدني استهوني الحمد لله والشكر، فضل رب العالمين وفضل دعواتكم صرت زينة. البارحة حسيت نفسي تعبانة ما قدرت أسويه الصراحة، بس كلش انقهرت، قلت ولادة إمام الحسين شلون ما أسويها، وما كنت مهيئة وكل شي ما مشترية، سبحان الله والله العظيم. بس مديت إيدي، وعلى نياتكم ترزقون، خلوا نيتكم نظيفة، شوفوا الله شلون يوفقكم، بس ما دام النية سودة الله ما يوفق الإنسان نيته سودة. فالمهم كل شي ما عندي، أنا ببالي ما عندي شي بالبيت، بس مديت إيدي صلوات على محمد. بس ابني راح جاب لي الشوكليت وجاب لي الكيوي فقط، والباقي كله طلع عندي بالبيت. سويت الجيلي وخليت لك كيوي سويت الكاستر، كان عندي كلش طلع طيب. طبعا خليت بيه قشطة همينة، وخليت بيه سكر بودر، وخليت هيجي أقراص برتقال، ورشيت رمان. سبحان الله طلعت صينية تجنن، والجهال كلش فرحة وأنا كلش فرحت، والعشيرة فرحت، ما أقدر أضحك بعدني بلاعمي بيها مشكلة. فالحمد لله والشكر سويته، لأن كنت مقهورة إنه ما راح أسوي مولود يعني الإمام الحسين. وحتى الحلقوم كان عندي، والكعك كان عندي، والكرزات زوجي كان جايب بفضل الله، الحمد لله والشكر كله كان موجود. الله يرزق الجميع يا ربي. وشوف شلون طلع الصواني، طلعت شقد حلوة ومرتبة، وسبحان الله سبحان الله يا ربي. أكلنا والجهال شوي هوسوا وصفقوا، وأخذنا مراد ودعيت للكل. وإن شاء الله باكر زكريا بنات، أذكركم البنات اللي ما يدرون باكر أحد زكريا، كتبت أسماءكم كلكم اللي طلبتوا من عندي، سجلتهم بأوراق، إن شاء الله باكر أذكرهن وأخلي الورقة همينة بالصينية. إن شاء الله راح أصور فيديو خاص لليوتيوب، هذا التصوير ما كان لليوتيوب، فطالع هيك بالطول يعني أنا مصورته، فهسه حبيت أنزله وأشاركه وياكم، لأن قلت لكم البارحة شوي كنت تعبانة يا دوبكم يعني حضرت هاي الحبشكلات على السريع، وما كان يعني لي نية أصور، وهاي قلت أخاف باكر يعني أصوره وما أقدر أحكي أضيف له صوت، بس الحمد لله اليوم أحسن من البارحة وأحسن من القبلة بفضل رب العالمين، الحمد لله والشكر يا ربي. وهسه طلبوا مرادكم، إن شاء الله ينطي مراد الجميع بحق محمد وآل محمد. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسون من اللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. بنات فعلوا الجرس، تدخلوا لي خاص ليش الفيديوهات ما تطلع عندنا، والله العظيم بنات ما أدري ليش ما تطلع عندكم، بس انتو خلوه دوسوا الجرس مرتين، خلوه على الخاصية الكل زين، حتى من انزل فيديو يوصل لكم الاشعار. سووا مشاركة للفيديو اذا عجبكم. وان شاء الله باكر راح من نبدا بالزكريا نسويها. انا كنت خايفة، اخاف ما اطيب يعني من ناس زكريا، كلش انقهرت، قلت يعني انا قبل شهرين محضرة اغراض الزكريا وبالتالي ما اسوي. فالحمد لله والشكر، احس اليوم شوي احسن. وإن شاء الله باكر همنا راح نصور شغلات الزكريا وندعي لكم إن شاء الله بالصحة والعافية وبالذرية الصالحة وبالرزق الحلال، والما عندها بيت إن شاء الله الله يكرمها ببيت، واللي ما عندها أطفال الله يرزقها. ومع السلامة.